صباح الخير. اشتقت لهذا المكان اللي كنت بصور فيه مشترياتي من سي ان دايركت. انا كمان اشتقت له، بس له ذكريات عريقة عندي. فانا من شطارتي قررت اني اعمل الفيديو برا، والدنيا برا نار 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 نار. عرقت كثير وتعبت وهي بتصور بس. هذا ال vlog رح يكون يومين، اليوم الاول بابو ظبي واليوم الثاني بالعين. بابو ظبي رايحين على ياس مول بجزيره ياس، رح نعمل shopping ونشتري اواعي اشياء، لانه انا بحاجة لهذا الشيء. نعم حاجة لاواعي، مش بحاجة لاواعي. حبيت اني ابدا vlog اليوم بالطبيعة الخلابه، وسارة شوبت كثير. بعد شوي رح نروح نسبح، والمسبح اصلا هي هناك يعني مش كثير بعيد. بعدين رح نطلع من المسبح نجهز ونطلع نطلع على ياس مول ابو ظبي، تحديدا جزيرة ياس. با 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 با. حبيت اخذكن وياي حق فيديو اليوم، وان شاء الله يا رب تنبسطوا بفلوجاتي اللي كثير اخ ما بعرف مالها. خلي انام على الارض، بس لولا النمل، انا بخاف من النمل كثير، كان بنام على الارض عادي ما بتفرق معي. انسوا شعري اللي ماكل هوا وماخذ موقف مني اصلا صار له هالفترة. Yes yes yes، let's go let's go. هاي مدخل المسبح واحنا هناك بيتنا. يدفع. وهي وصلنا المسبح. الحلو فيه انه مسكر لانه الدنيا كتير شوب بالامارات، حكيت لكم هي خامس مرة بحكي لكم اياها. والحلو كمان انه المي باردة، دائما كانوا يدفوها بالشتاء وبيبردوها بالصيف. فبدي انط انا هلا، واحد اثنين ثلاث. طم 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 طم. الله، في غرفة ساونا وهون في غرفة steam. وهلا خلصنا سباحة. طبعا هي شعري الحقيقي، يعني اذا ما بتعرفوا انه شعري فير مش Love you شايفين، I love you so much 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 much. المهم هلا خلينا نروح نتجهز وبعدين بصوركم بالسيارة اتوقع. وهلا احنا بالسيارة ومتجهين لعاصمة الامارات العربية المتحدة ابو ظبي. وصلنا. لميس وياسمين وزين، اذا انتم هلا عم تحضروا الفيديو فانا فعليا ببيتكم وقاعدة على الكرسي الزهري. دان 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 دان. ما لحقت اعملكم outfit for the day، فرح اعملكم اياها وانا قاعدة. اول شيء البلوزة هاي من ايكونيك كثير حلوة، وهذا البنطلون waterproof، يعني اذا بتلاحظوا انه اذا بيجي عليه مي ما بيصير فيه شيء. وبندرة من الدو. عامل شعري جدولة، بس هلا انا حاسة اني رح اروح اغيره، اعمل له اشي يعني احلى من جدولة وبس. تا صباح الخير سناب شات. بلا صباح الخير، انا اسمه دائما بخربط بين شو بدي احكي للمناسبة، ما فهم علي. يعني مثلا زينة بتقول لي تصبحي على خير سارة، انا بحكي لها وانت بألف خير. Wow wow wow. ابن عمتي متخرج، بدل ما احكي له مبروك بحكي له كل عام وانت بخير. هون احنا كنا مش مفطرين، فجابوا اهلنا فطور وبلشنا ناكل، وكتير كتير كان بشهي جد الاكل بشهي. شربنا شاي وقعدنا، بعدين راحوا اهلي على صلاة الجمعة. مخططاتنا لليوم اكيد اول شيء ننام نرتاح لنا شوي مشان نخزن طاقة للمول، لأنه بدنا نروح بعدها على ياس مول اللي بجزيرة ياس. لأنه أكيد لما تسمعوا كلمة مول بتفكروا بمحلات، لما تسمعوا كلمة محلات أكيد حتعرفوا إنه حنروح نعمل shopping. وبس بعدين نخلص أتوقع رح ناكل أو ناكل قبل ال shopping، ما بعرف حسب يعني كمية الجوع رح نكون فيها. وبس هذا رح نعمله، وبس نخلص رح أحكي لكم شو ممكن نعمل إشي تاني. وصلنا Cheesecake Factory. طبعا انا بس بدي اكل، انا بس بدي اكل، غيرهم ما حدا يعمل اشي. يعني ازمة ازمة لا يمكن وصفها، المطعم بشهي. لا لا American American احسن. اكيد يعني رح يكون فيه ازمة. Yep. هلا طلعنا من Cheesecake Factory ورايحين نعمل shopping، فبلشت ادور على اغراض. رحنا على مانجو، وبحب بياس مول انه فيه مانجو كيدز، بشتري اغراض. هذا الجاكيت حبيته كثير كثير، حتى انه يعني انا بدي جاكيت جلد من لونه بيختلف، بس مشكلة ال size. يعني شوفوا ايدي عشان مشكلة انه size هم 11 ل 12 وانا بلبس 13 14، بس بدي اياهم خلص بدي اياهم كثير. كان بدي جينز لونه فاتح، هذا الجينز is the best jeans. انا هلا بزارا، المحل اللي دائما بشتري منه، ومعجزة صارت انه طلعت بولا شيء، لان انا دائما بشتري من عنده، دائما بلاقي، بس انا اشتريت اشياء لماما، بس انه يعني دائما بلاقي عنده اشياء، فغريب انه هلا ما لقيت. ريسز للأبد، العشق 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 البشق. okay اشتريت من COS بلوزة كثير حلوة للحفلات، انبسطت كثير انه اشتريتها. اسمعوا اذا حابين تشوفوا مشترياتي وصلوا هذا الفيديو 15000 like وبصور والله. هلا طلعنا من ياس مول، اشتريت اشياء كثير كثير كثير، رح اعملكم ان شاء الله مشترياتي بفيديو لحال. صباح الخير، كيفكم؟ حبيت اخليكم تكونوا جزء من هذا اليوم، ولا تنسوا تشتركوا بالقناة اذا مش مشتركين. هاي هيك حطيتها على باب راسي وعلى باب راسي. صح لازم نوصل للنص مليون باسرع وقت ممكن بالحياة. okay okay. بس هلا كمان شوي رح اروح على الجيم. ويا تو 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 تو. وهي رجعنا من الجيم واخيرا. طبعا انا صار لي زمان مش لاعبه رياضه، بس رح اموت، الشيء الوحيد اللي عارفيته. بس رجعنا من الجيم طبعا متت، مع اني هلا راح افتح شيبس واكل. ما دخل ما دخل. احنا هلا بالعين ورايحين على المطعم البيت السعودي. بس نوصل لهناك بخبركم. دا دا دا. بعملكم هذا يوجد في شنطتي مشان تشوفوا شو في شنطتي، يعني شنطتي بتجنن. شوكولاتة بعدين شاحن فات فات بسرعة ما اقدر انسى. رفعت شعري مشان ابدع بالاكل. هذا المسجد لهم فترة كثير ببنوا فيه، ما شاء الله، بس بجنن بجنن بجنن. هلا وصلنا على البوادي. احنا هلا ب American Eagle. هاي الطاقية الشمسية كثير حبيتها، اصلا انا اشتريت وحدة العام الماضي كثير حبيتها، فمن نفس اصلا هاي كانت موجودة، كنت محتارة بينها وبين وحدة خضراء، هلا بفرجيكم اياها. وهاي او هاي، بس ما اتوقع هاي لانه هاي هيك غريبة عن اللبس. ف ياو ياو. okay هلا على عم بلف بزارا، لساتني هلا توني هلا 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 فتت، يعني بجوز صار لي دقيقة. اخترت هاي السكربينة، هذا القميص كتير حلو، في بلوزة وكتير قصص. هلا عم بعدني عم بلف وبشوف وبخليكم معي، فيلا خليكم معي وانا جد عم بختار. من بين كل هذا الاشي اللي بالمحل طلعت بهاي الكمشة اللي أنا كل ما عم بلاقي اشي عم بغرم فيه فبحطه بالسلة بس. وتستمر عملية ال shopping. اشتريت أشياء كثير اليوم كمان. طبعا سارة as usual قاعدة بنص غرفة القياس معها الأغراض وبتستنى. انت ليش لابسة بابوج اختي؟ يعني ايش هذا؟ صحيح بدي اسالكم، انتم بتسموه بابوج، زنوبة، شحاطة، حفاي، ولا اي اسم تاني؟ اتركوا الاسم تحت بال comments. انا ليش بقعد دائما جنب اطفاء؟ ما بعرف، دائما دائما سبحان الله دائما جنبي هاي دائما، يمكن لاني حريقة. لا واثقة من نفسها، مش واخد بالك. Trying to keep him warm, trying to keep him when it looks in the eyes, the same when she said. على فكرة اكتشفت ان انا كثير بيضة. انا عايز جملة مفيدة. انا هلا ب Skechers. اشوف اهم شيء زنوبة زينة. هلا بيقولوا هدول breathable، انه اذا بتحطيهم على اظافرك لما تصلي بصيرش فيك شيء، يعني بتقدر تصلي فيه. اخ بس اسمعوا، هلا من باب المحل شفت وحده بناتكم هون كانت واقفة تسلم علي، بحكي لها اهلا. طب ليش ما بتيجوا بتسلموا علي عادي؟ لا تستحوا والله، تعالوا سلموا. زين تعالي احملي. okay هلا احنا بماك، بدي احكي لكم حقيقة عني لانها لازم تعرفوها، لازم تعرفوها. زمان كنت لما افوت على ماك اجي على هذا المكان اللي بيكونوا حاطين فيه وين البنات بيقعدوا بيجربوا على حالهم المكياج. فانا في اشياء زي هدول بكمش كمشه زي هيك، يعني كمشه كمان محرزه اكثر، وبخبيها بالشنطه وبهرب. هلا بضحك على حالي انا ايش كنت اعمل، ايش كنت اعمل. Back to school مرة cool. طبعا انا هون بخاف امشي، بتعرفوا ليش؟ هذا كله furniture، لما تشوف furniture يعني رح ينكسر، لما رح ينكسر اعرفوا انه صار رح تكسره. اللهم صل على سيدنا محمد، هذا اذكى شيء ممكن واحد ياكله بالحياة كلها. واخيرا رجعت على البيت، لبست البيجامه، راح اغسل وجهي، افرش اسناني وننام لانه تعبانة كثير. بس حبيت انهي هذا ال vlog. لا تنسوا تعملوا like وتشتركوا بالقناة اذا مش مشتركين، في زر احمر تحت هذا الفيديو تكبسوا عليه وتشتركوا بالقناة. كمان لا تنسوا تكبسوا على الجرس اللي بيكون جنب زر الاشتراك، هذا كثير اشي صار مهم حاليا. وبحبكم كثير وبشوفكم بالفيديو او vlog جاي. Bye. I've been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold.